اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. The relation between the two roots of the quadratic equation. Remarks. Let L and M are the two roots of the quadratic equation ax power 2 plus bx plus c equals 0. Then the sum of the two roots L plus M equals negative b over a, and its product Lm equals c over a. الكلام ده معناه ان انا لو عندي quadratic equation اقدر without solve it اجيب السم of the two roots and البرودكت عن طريق ال two rules. السم equals negative b over a و product equals c over a. طيب عشان نحفظ الكلام ده لازم نعمله proof سريع. احنا عارفين من الفورمولا ان انا عندي x equals negative b positive or negative root b square minus 4ac over 2a. دي الفورمولا اللي كانت بيجيب لي ال two roots. انا هفرض بقى ان one root منهم اسمه l. هناخد الجزء اللي هو البوزيتيف يعني نيجاتيف b بوزيتيف root b square minus 4ac over 2a. و the second root is m. هياخد ال a البارت النيجاتيف يبقى نيجاتيف b نيجاتيف root b square minus 4ac over 2a. طيب لو جينا عملنا adding وجبنا السم l plus m هنلاقي ان السم هيبقى نيجاتيف b positive root b square minus 4ac over 2a plus واحنا قايلين ان ال m هيبقى نيجاتيف b نيجاتيف root b square minus 4ac over 2a. عارفين من primary 4 في الاديشن طالما الدومينيتور the same فهنعمل adding للنيميريتور فهتبص تلاقي positive root b square minus 4ac هيروح مع النيجاتيف b square minus 4ac. هيتبقى لي نيجاتيف b ونيجاتيف b يعني نيجاتيف 2b over 2a. نكنسل ال 2 مع ال 2 هتبقى السم طلع في الاخر نيجاتيف b over a. يبقى كده احنا عملنا proof سريع ان sum of the two roots equals negative b over a. طيب بالنسبة للبرودكت احنا دلوقتي هنعمل proof ان product ال m equals c over a. البروف احنا لسه من شوية قايلين ان ال l equals negative b positive square root b square minus 4ac over 2a. وقايلين برضه ان ال m equals نفس الكلام بس الروت هيبقى بنيجاتيف يبقى نيجاتيف b نيجاتيف root b square minus 4ac over 2a. عشان نجيب l multiply m هنعمل البرودكت بتاعنا. كتبنا هنا ال l times ال m. طبعا لو بصينا احنا ازاي بنعمل multiply من primary هنعمل الدينومينيتور times 2a times 2a result 4a to the power 2 والنيوميريتور times. لو ركزنا شوية هنلاقي ان النيوميريتور دول هما بس اختلاف الميدل ساين هنا نيجاتيف وهنا بوزيتيف. فعشان اعمل الريزلت هعمل فيرست باي فيرست نيجاتيف بي باي نيجاتيف بي يعني بي باور 2 وبعدين بوزيتيف باي نيجاتيف از نيجاتيف وبعدين الروت تايمز اتسيلف الروت بيتكنسل
لان احنا واخدين قبل كده في كير 2 ان روت 5 باي روت 5 is 5 طالما الروت ذا سيم كانسل الروت. فبالتالي ال ام بتاعنا اصبح بي سكوير نيجاتيف بي سكوير بوزيتيف 4ac over 4a to the power 2. طبعا الكلام ده حصلنا عليه لو عملنا distribution للنيجاتيف جوه البراكت. طبعا هنكنسل النيجاتيف b باور 2 مع البوزيتيف b باور 2 بقى 4ac over 4a باور 2 كنسل ال 4 مع ال 4 وال a مع ال a طلعت في الاخر c over a. يبقى انا عرفت ان البرودكت equals c over a. يبقى احنا عندنا دلوقتي تو رولز مهمين جدا عملنا لهم بروف ان السم ال بلس ام equals negative v over a وان البرودكت ال m equals c over a. طيب هنشوف البروبلم اللي قدامنا ديت. بيقول لي if 2 plus I is one of the two roots of the equation x bar 2 minus 4x plus b equals 0 find the value of b. كنا واخدين قبل كده رول لو one root is complex يبقى the second root is its conjugate. يعني انا دلوقتي عندي ال اللي هو الروت الاولاني 2 plus I اكيد السكند روت هيبقى 2 نيجاتيف I. طيب انا عشان اجيب بي لاحظ ان البي دي موقعها هو السي اللي احنا عارفينه. طيب يبقى انا هجيب البرودكت يبقى ال ام عارف ان هي سي اوفر اي يعني ال ام يبقى 2 بلس اي تايمز 2 نيجاتيف اي equals السي اللي هي هنا مديها لتر بي اوفر اي اللي هي 1. فبالتالي عرفت ان البي هي البرودكت بتاعت التو براكتس دول difference between two squares first by first negative second by second. طبعا احنا عارفين ان الاي سكوير بنيجاتيف 1 هتبقى 4 نيجاتيف 1 هنلاقي كل الريزلت 5 يبقى البي بتاعتنا is 5. هنشوف البروبلم ديت. بيقول لي x equals negative 1 is one of the two roots of the equation x power 2 plus kx negative 7 equals 0 find the other root and the value of k. طيب انا عندي دلوقتي 1 root negative 1 يبقى نقول له let the two roots are وليكن negative 1 و m. كده انا عندي الحاجات اللي ممكن استخدمها السم والبرودكت. طب ابدا بالسم والبرودكت ابدا من اللي هو given. يعني انا عندي هنا في البدايه خالص ال A1 وال B K وال C بنيجاتيف 7. ابعد عن الانون يعني بلاش اجيب الحاجه اللي فيها B بلاش ابدا بالسم خلينا في البرودكت. يبقى اقول له انا عارف ان ال M equals C over A يعني ال M يعني التايمز بتاع التو روتس يعني نيجاتيف 1 تايمز M equals C اللي هي نيجاتيف 7 و A اللي هي 1. فبالتالي نيجاتيف M equals نيجاتيف 7 يبقى عندي ال M is 7 وهو ده الأذر روت اللي هو كان عايزه. طيب عشان أجيب ال value of K تعالوا نستخدم رول السم. رول السم تقول إن L بلس M equals نيجاتيف B over A. طيب أنا عندي التو روتس اوريدي موجودين ال L بنيجاتيف 1 وال M حصلت عليها ب 7 نيجاتيف ال B اللي هي K وال L هي 1. فبالتالي نيجاتيف K أصبحت ب 6 يعني ال K is negative 6 على أساس إن أنا عملت الإيكويشن دي times negative 1. البروبلم اللي قدامنا ديت بيقول لي if x equals 5 over 3 is one of the two roots of the equation 9x power 2 minus 9x plus k equals 0 find the other root and the value of k. طيب احنا نطلع ال A ب 9 ال B بنيجاتيف 9 السي كي. لاحظ ان السي فيها unknown يبقى بعد عن اي حاجه فيها سي يعني ما ابداش بالبرودكت ابدا بالسم. السم طبعا اللي هو ال بلس ام يبقى ال بلس ام equals نيجاتيف بي اوفر اي. طبعا ال هنعتبر هو الجيفن هو 5 over 3 ال ما نعرفوش
نيجاتيف ال B اللي هي نيجاتيف 9، ال A اللي هي 9، يبقى هلاقي إن 5 over 3 plus M equals 1. 5 over 3 to the other side يبقى ال M equals 1 negative 5 over 3 يبقى ال M بنيجاتيف 2 over 3 by using calculator. يبقى أنا عرفت إن ال 2 roots اللي عندي are 5 over 3 ونيجاتيف 2 over 3. دلوقتي بقى عايزين نجيب الفاليو بتاعة الكي، فهنلجأ لرول البرودكت ال ام equals c over a. ال ام يعني التو روتس هنعملهم تايمز اللي هما 5 over 3 تايمز نيجاتيف 2 over 3. السي عندي هنا بكي والاي ب 9. طبعا التايمز اللي في الليفت هاند سايد هيبقى نيجاتيف 10 over 9 equals k over 9. cancel 9 مع 9 يبقى ال k equals negative 10. هنكمل مع بعض remarks. remark number 2 بتقول لي if one of the two roots is additive inverse to the other then b equals 0. احنا لو عندنا equation زي اللي قدام دي x bar 2 negative 9 equals 0. تعالى نعملها solve ودي negative 9 to the other side، فبالتالي x bar 2 equals 9. هنجيب السكوير روت يبقى positive or negative root 9 يعني positive or negative 3، فبالتالي one root is 3 و the second root negative 3. هنلاحظ ان one root is additive inverse to the other. طب تعالوا ندور هنا في الايكويشن دي على بي، هنلاقي ان البي بزيرو. يبقى في حالة ان البي بزيرو هيبقى دايما one root is additive inverse to the other. طيب لو بقى one root multiplicative inverse to the other هنثبت دلوقتي ان ال A لازم تساوي ال C. بص الايكويشن اللي قدامك دي 2x square minus 5x plus 2 equals 0. أنا ملاحظ هنا إن ال A 2 وال C 2. تعالى نعمل factorize للإيكويشن. هيبقى هنا 2 brackets 2x square هتبقى 2x by x. الفاكتورز بتاعت ال 2 في 1 by 2 بس. هنخلي ال 2 هنا وال 1 هي اللي هنا. ليه؟ عشان يبقى sum between product of the means والextremes يديني 5، لأن هنا هيدي x هنا هيدي 4x يبقى الادنج ب 5. طب هنا بس term is positive يبقى 2 brackets as a middle. هتبص هتلاقي إن ال x 2x negative 1 equals 0، فبالتالي ال x is half، والبراكت التاني x negative 2 equals 0، فبالتالي ال x is 2. يبقى فعلا one root multiplicative inverse to the other. بالنسبة اللي هيلاقي مشاكل في الفاكتورايز ممكن الكالكوليتر يعملها، هيلاقي على طول ال two roots half and 2. طيب خطوات الكالكوليتر مود 5 اللي هي equation، وبعدين هيضغط على 3، وبعدين هيدخل الفاليوز بتاعت ال A وال B وال C ويدوس equals يطلع له ال two roots. دي خطوات الكالكوليتر اللي عندنا. طيب البروبلم اللي قدامنا دي بيقول لي find the value of m if one of the roots of the equation 3x power 2 plus m minus 3x plus 7 equals 0 is additive inverse to the other. هو قال ان one root additive inverse يبقى على طول ال b equals 0. ال b اللي هي ال coefficient of x يعني ال m minus 3 equals 0، فبالتالي ال m عندي هتبقى 3. البروبلم اللي بعدها بيقول لي find the value of m if one of the roots of the equation 2mx bar 2 plus 7x plus m bar 2 plus 1 equals 0 is a multiplicative inverse to the other. من الايكويشن هنلاقي ان ال a هي 2m، ال b 7، ال c بقى اللي هي الابسوليت تيرم يعني تاني ما فيهوش الفاليو x هو m سكوير بلس 1. هو قال إن one root multiplicative inverse to the other يعني عندي A equals C، يعني هلاقي إن ال M square plus 1
equals 2m. هننقل ال 2m to the other side هيبقى ال m square negative 2m equals plus 1 equals 0. هنعمل factorize سريع. دوت هيبقى perfect square علاماته الفيرست واللاست بوزيتيف. الفيرست ليه سكوير روت واللاست ليه سكوير روت. لو عملت روت الفيرست باي السكند باي 2 هيدي الميدل، وبناخد ساين الميدل عندي. أو لو عملتها بالكالكوليتر هتوصل إني معنديش غير فاليو واحدة للإم اللي هي إز 1. يبقى إحنا كده جبنا الفاليو بتاعت الإم اللي هو بيتكلم عنها. طيب في البروبلم دي you find the value of m if one of the two roots of the equation doubles the additive inverse of the other. طيب one root doubles the additive inverse of the other. أقول له let the two roots are لو فرضت الأولاني ب l التاني double additive inverse ليه يعني negative 2l. طيب أنا عندي هنا التو روتس L ونيجاتيف 2L، فأقدر أستخدم بقى الرولز بتاعتي اللي هي بتاعت السم والبرودكت. بس أبدأ بمين؟ إحنا قلنا قبل كده نبدأ باللي إيه مفهوش أنون. أنا عندي هنا الإيكويشن ال A1 وال B ب M وال C بنيجاتيف 50. ال B فيها أنون يبقى عن السم ما نجيبش سيرة السم دلوقتي. يبقى أنا هعمل البرودكت، هقول له إن البرودكت equals C over A يعني L multiply negative 2L equals C اللي هي negative 50 over 1. يبقى negative 2L square equals negative 50. هنعمل divided by negative 2 يبقى ال L square equals 25. فبالتالي ال L positive or negative root 25 يعني positive or negative 5. يبقى عندي بقى حالتين. أول حاجة لو ال ب 5 فبالتالي التروس هتبقى 5 ونيجاتيف 10. طب الحالة التانية لو ال بنيجاتيف 5 هيبقى نيجاتيف 5 و10. هندرس الحالتين مع بعض. يبقى أول حاجة التروس 5 ونيجاتيف 10، وتاني حاجة التو روتس هتبقى نيجاتيف 5 و10. هستخدم رول السم دلوقتي هي اللي عليها الدور. هقول له السم equals نيجاتيف b over a. السم يعني نعمل دور بلس هيديلي نيجاتيف 5 equals نيجاتيف m على 1. يبقى ال m ب 5. وهنا برضو هنعمل نفس الخطوات. السم هيبقى نيجاتيف b over a. السم اللي هو 5 equals negative m over 1. يبقى في الحالة دي ال m equals negative 5. بيقول في الإكزامبل دوت is a product of the two roots of the equation 2x over 2 plus 7x plus 3k equals 0 equals the sum of the two roots of the equation x over 2 minus k plus 4x equals 0. أولا من الفيرست equation هلاحظ إن ال a ب 2 ال B ب 7 ال C ب 3K. هو بيتكلم عن البرودكت. هقوله كده البرودكت equals C over A يعني 3K over 2. يبقى أنا عندي هنا البرودكت equals 3K over 2. طيب الناحية التانية في الإيكويشن أنا عندي ال A 1 ال B نيجاتيف k بلس 4 والسي بزيرو. هو بيتكلم عن السم بتاعت التولز بتاعت الإيكويشن ديت. هقوله إن السم نيجاتيف b over a يعني نيجاتيف k بلس 4 over a اللي هي 1 يعني تطلع k بلس 4. هنا هو قايل إن السم equals the product يعني 3k
plus 4 هننقل ال k to the other side يبقى 3 over 2k minus k equals 4 فبالتالي half k equals 4 هنودي الهاف بالمultiply هنودي الهاف بالdivided سوري أو نعمل multiply 2 هتبقى ال k equals 8 يبقى احنا كده جبنا الفاليو بتاعت ال k اللي هو عايزها. دلوقتي هنعمل multi choices بيقول لي if 2i is one root of the equation x bar 2 plus ax plus b equals 0 where the coefficients of its terms are real numbers then all of the following are true except يعني كل الجمل اللي جاية ديت المفروض كلها صح ولا واحدة. طب أنا عارف إن 2i root يبقى بالتالي ال other root هو الكونجيجيت بتاعه عشان دوت كومبلكس. طيب لو عملنا لهم كده يبقى كده جملة ايه كده صح. طيب لو عملنا لهم sum يعني عملنا L plus M هيبقى 2i plus negative 2i هتدي 0 فبالتالي الجملة التانية برضو صح. يبقى كده عندي A صح و B صح. طيب هنشوف C هو قال البرودكت بنيجاتيف 4. طب تعالى نجيب ال M يعني 2i multiply negative 2i هتدي negative 4i square والاي سكوير اللي هي بنيجاتيف 1 يبقى negative 1 by negative 4 is 4. هنا قال ان البرودكت بنيجاتيف 4 هنا الجملة دي هي الغلط وهي ديت اللي انا محتاجها. طيب problem اللي بعدها بيقول لي the product of the roots of the equations كذا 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 equals يعني دي 3 equations والبرودكت بتاعت التو روتس بتاعت كل واحدة منهم لما بعملهم كلهم multiply يدي ايه. طيب هنا البرودكت of the first two roots L1 M1 equals C عليه. طيب L2 M2 E على دي. طيب L3 M3 B over C. تعالى نعمل كل دول multiply هيبقى C over A multiply A over B multiply B over C. C دي كنسل مع C A مع ال A ال B مع ال B هلاقي ال final result is A 1. هنا بيقول لي if the opposite figure represents the curve of the function f of x equals ax bar 2 plus bx plus c then b plus c over a equals. هلاحظ من الفيجر ان ال intersection points of the curve with x-axis at 2 0 و 5 و 0 فبالتالي اقدر اقول ان ال 2 roots L ب 2 و M ب 5. انا عندي اللي اقدر اجيبه البرودكت والسم of the two roots هقول له ال L plus M equals negative B over A فبالتالي 2 plus 5 equals negative B over A يعني negative B over A equals 7 يعني اقدر اقول ان ال B over A equals 7. هنجيب دلوقتي ايه البرودكت اللي هو ال M equals C over A يعني C over A equals 2 by 5 يعني 10 يبقى انا عندي C over A equals 10. طيب هنشوف دلوقتي ال required هو عايز B plus C over A اللي انا اقدر اكتبها B over A plus C over A. لو عملت from equation 1 و 2 و 3 هلاقي ان ال B plus C over A equals 7 نيجاتيف 7 بقى معلش فيها خطأ صغير نيجاتيف 7 plus 10 هتدي 3 يبقى الاختيار بتاعي 3.
اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما تعلمت فرده عند حاجتي إليه، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل.